إن الحمد لله الذي له مقاليد السماوات والأرض ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل والتمسك بالسنة المطهرة والحماية للأملاك الوقفية. اعلموا عباد الله أن الله تعالى لما أنزل آيات من الإنفاق وبين كيفيته وحث عليه وجعله من علامات الإيمان، حيث قال: ومما رزقناهم ينفقون. فبدأ المسلمون ينفقون وتفننوا في الإنفاق وأجادوا طرقا فيه، ومن ذلك طريق وقف الأراضي. يقول الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: لم يكن نظام الوقف في الأديان قبل الإسلام. نعم، فأول وقف في الإسلام كما قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى في الفتح هو وقف النبي صلى الله عليه وسلم، ثم وقف عمر بن الخطاب رضي الله عنه، حيث ورد عنه أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم يشاوره عن عرض له، فقال صلى الله عليه وسلم: حبس الأصل وسبغ الثمرة. هكذا وقف عمر رضي الله عنه، وكذا عثمان رضي الله عنه اشترى بئرا فوقفها لله سبحانه وتعالى. ثم تتابع هذا الأمل في الصحابة رضي الله عنهم أجمعين، فوقفوا بما استطاعوا، وكان هذا العمل المبارك مستمرا في البلاد الإسلامية في كل زمان، حتى في ديارنا الهندية. كما لا يخفى أن الأمراء والسلاطين من المسلمين كانوا حكموا الهند 8 قرون، الله أكبر، فقاموا خلالها بالعدل دون تفريق بين الناس من المسلمين وغيرهم، وأحسنوا رحمهم الله نظام الأوقاف في هذه الديار. نعم عباد الله، كان السلف إذا أحبوا شيئا جعلوه لله عاملين بكتاب الله، حيث قال: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معشر المسلمين، قال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وسعيد بن زيد في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد بنا وأراد بالإسلام والمسلمين وشعائر الدين الإسلامية شرا وسوءا فاجعل شرهم وسوءهم عليه. اللهم من أراد بالأملاك من الأوقاف وأراضينا شرا وسوءا فاجعل شرهم وسوءهم عليه. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين في جميع ولايات الهندية، اللهم أصلحهم ووفقهم لما تحب وترضى ولما فيه من صلاح المجتمع الإسلامي. اللهم آمنا في أوطاننا وآمن في أوطاننا جميع المسلمين والمسلمات. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان والسلامة والإسلام
في شبه القارة الهندية وفي أنحاء العالم كله. اللهم احفظ جميع شعائر الدين الإسلامية من المساجد والمدارس الإسلامية العربية والمكاتب القرآنية والمراكز الدينية والمقابر الإسلامية في شبه القارة الهندية وفي أنحاء العالم كله. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، آمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.